Bonjour les filles, salam alaikum wa rahba bikoum. Vidéo jadida, elle a une deuxième partie, elle a les tops ou les flops de mes produits, que ce soit esthétique ou de la makla ou de la cuisine ou de la. Donc j'ai un mélange من كل شيء. كنشوف هنا باسكو كنشوف فيهم. Donc اليوم غادي نوريكم de nouveaux produits اللي عجبوني سوا ما عجبونيش، وكما كتشوفوا اليوم كاين ديكور جديد ديال البيبي. دونك انا في البيرو ديالي من هنايا باش ما تجيش لا فيديو طويله بزاف. ندوزو المعقول، و بيان سور ما تنساوش انكم ديروا ابوني و تاكتيفي لو نوتيفيكاسيون باش يبقاو يوصلوكم فاش نحط اون نوفيل فيديو. و جو كخوا كيما قلت لكم في السونداج انستغرام لا فيديو جديده غادي تكون على لانونس دو غروسيس، des idées comment annoncer la grossesse, la famille, le mari, les amis, etc. وشنو لي زيدي اللي درت انا. هاد المره نبداو بلي توب هما الاولين ونخليو لي فلوب هما الاخرين، كومسا نبداو بشي حاجه زوينه. غادي نهز باغازار. اول حاجه غادي نهزها هما هاد لي بوند ديال فيت. دونك هاد لي بوند ديال لو فيزاج كنديرهم انا باش كنحيد دوفي، اي فرانشمون سي لو ايزي جيل. دونك سي با لا سير ماشي سكر، مي سي بلوتو واحد لا تيكستور جيل، اي فرانشمون اي سون تري افيكاس. كيلصقوا دغيا، ما كتحتاجوش تحكوهم، غير كتحلوهم كديروهم كتحيدوهم في ساعه كيتحيدوا ما كيقصحوش، وفريمون كيحيدوا كلشي، وحتى الزغبه كدير بلو لونطون باش انها تنوض. دونك فرانشمون هذا سي ان كو دو كور. هاد لي فيت كنت ديما كنستعمل غير لي بون دو سير ديال مادونا جو كخوا ولا اون اوتر مارك. هاد لو ايزي جيل اي تري افيكاس و ça vaut le coup. Franchement, ça a essayé, جربوه وردوا عليا الخبار. Le deuxième produit, ou presque la même catégorie, هما هاد les patchs ديال نيفيا. Donc هادو c'est des patchs purifiants ديال les points noirs. الا كنتو متبعيني في انستغرام غادي تكونوا سيغمون شفتوهم، حيتاش اشاك فوا كنديرهم تقريبا شاك سيمين ولا شاك دو سيمين. Pour moi, il marche très bien. فرانشمون كيحيدوا ليا كلشي. فاش كنحيد هذيك لا بونط كنلقاها فريمون عامره بلي تيت، باسكو عندي انايا لا زونتي الي غراس، دونك دغيا كتيدم ودغيا كدير هذوك لي بوين. اي فرانشمون هذا سي ما سوليوشن دوبوي دي زاني وانا كنستعملهم. دونك انا غادي نقول لكم كيفاش كنديرهم باش كيصدقوا ليا. اول حاجه اللي اكتشفتها زعما مع الاستعمال ديال هاد لي باتش كيفاش كيخرجوا مزيان، اننا ما نديروش ان غوماج قبل. ما نمشيش نغسل وجهي مزيان ونقوميه قبل ما نديرهم. لا بورس تكون مازال هذيك لا بومارت تكون في لو فيزاج، غير ما خصوش يكون ميدن. دونك كناخذ شويه ديال الصابون، شي حاجه اللي كتنشف فريمون، كناخذ الصابون هكا في يديا كنديرو غير هكا بشويه كنشلل ومن بعد كنديرهم. يعني ما كنحكش، حيت في هذيك لا بومورت هي اللي كيشدوا فيها لي بوند مزيان. وباش كتحيدوا بشويه، وبيان سور كتحيدوا من الجنب لو سونتر، الجنب الاخر حتى هو لو سونتر. عاد هذاك الشيء اللي بقى الوسط كتحيدوه سواء من التحت للفوق سواء من الفوق لتحت. وفوالا جربوا هاد الطريقه وردوا عليا الخبر حتى هي. هذا سي ان كود كور دوبي دي زاني قلت لكم، دونك نيزيتي با ليسيي. Ensuite, غادي ندوز لهاد ليكرون سولير. هادي ليكرون سولير ديالي دوبوي 2 ans. هاد نيكس فيزاج كما كتعرفوا بور لو فيزاج ديما كناخذوا 50 اس بي اف، دونك خص حمايه قصوى بالنسبه لو فيزاج. اش غنقول لكم، اي بروتيج تري بيان، ما غاديش يجيكم ان كود سولي ولا الا كانت لابو ديالكم سونسيبل ولا شي حاجه. اي بروتيج تري بيان. الحاجه الوحيده انها فيها ان بارفان، دونك كاين الناس اللي كيعجبهم كاين اللي ما كيعجبهمش، و كتخلي هذاك لي في ويلو في لو فيزاج. دونك حتى هذه كاين الناس اللي غتعجبهم كاين الناس اللي ما غاديش تعجبهم. انا ما كيعجبونيش بزاف لي برودوي اللي فيهم لي بارفان باسكو دغيا كيطلعوا ليا في راسي. دونك كنتسنى غير نكملها مالغري انها فريمون مزيانه، انني نجرب حاجه اخرى اللي ما يكونش فيها لو بارفان، باسكو جو بريفير لي برودوي اللي ما يكونش فيهم بارفان دو تو. دونك الا كنتو كتقلبوا على ان écran solaire efficace ou surtout aussi il prévient les taches. هذه مكتوبه فيها هنا bon. C'est protection cellulaire anti-age et prévient les taches. Donc جربوها وشوفوا واش غادي تعجبكم ولا لا.
نكملو في لو سوان فيزاج بهاد لو ماسك ديال سيفورا. دونك هادو فيهم بليزيور تيب ديال لارجيل. كاينه هادي لارجيل بلو، كاينه بلانش، كاينه فيرت، يمكن كاينه واحده اخرى. اي فرانشمون هادو شنو غنقول لكم، حتى هما سي ان غرو كو دو كور ديال لي برودوي سيفورا. هذا فريمون ايلي تري بيان. ولا كنتو متبعيني حتى نتوما وحتى هو الا كنتو متبعيني في انستغرام غادي تشوفوني كنديرو ديما. فرانشمون كيخلي لابو من بعد رطبه اون بليس هيدراتي. انا عندي لابو سيش وكان ميم ابري ما كنديرو ما كنحتاجش ندير اون كريم. كنحس فريمون بلابو ديالي هيدراتي و بروبر و ليس tout ce que vous voulez. Donc هذا سي لو ماسك ارجيل بلو. الا قدرتوا جربوه. دونك فوالا الا كان شي حد غادي للمغرب ولا كنتو في فرنسا وكان شي حد غادي للمغرب قال لكم شنو نجيب لكم، نوتيو شنو تقولوا ليه يجيب لكم باش تجربوه باسكو فريمون ما غاليش اي سافو لو كو. فوالا الوغ نكملوا في لي سوان قبل ما ندوزو للميكاب. وهاد المره غادي نهضروا على لي دون. غادي نهضروا على السنان اللي عندهم بروبليم دو جانسيف يعني ديال اللثه. دونك هذا سي مون دونتيست اللي خرجوا ليا. il est très connu pour la gencive, c'est le numéro 1 pour les problèmes de gencive. هذا تستعملوه في لي بروساج ديالكم. بيان سور الا كان عندكم مشاكل ديال اللثه غادي تستعملوا اون بروس اللي رطبه باش ما تجرحوهاش. اي نيزيتي با انكم تحكوا حتى اللثه. دونك حنا عندنا اون طوندونس انه فاش تكون لا جانسيف مريضه اننا ما نقيسوهاش باش ما يسيلش الدم ايتترا ايتترا. او كونترير لا جانسيف بلوس حكيتوها اي بلوس داز الدم بلوس il cicatrise mieux. ما نوريكوش عاوتاني بزاف مي حتى هي خصكم دوزو عليها بلو دونتيفريس باش تريطا. واحد لانفورماسيون اللي انا شخصيا ما كنتش عارفاها اللي دونتيست ديالي اللي قالها ليا ملي بديت متبعه معاه سي بارابور لي بامبوش. Les bains bouche, que ce soit traitement ou les hadouk les katlqaw au supermarché, ils sont à utiliser maximum 3 fois par semaine. Donc l'idéal c'est 2 fois par semaine. Maximum il a qu'un chi problème reçu traitage zama vite, c'est 3 fois par semaine. Jamais mais qu'on dire un bain bouche tous les jours. Ou jamais on dépasse une cure de 10 jours. Yani même hadik chaque 2 jours ou là 3 jours, mais il faut toujours 10 jours de traitement. هاد المعلومه ما كنتش عارفاها فرانشمون حيت حنا ولا طوندوس اننا كنمشيو كنشريو ان بامبوش من لا فارماسي ولا من السوبر مارشي وكنبقاو نديروه كل نهار ابري لو بروساج. دونك فيت اتونسيون لهاد القضيه. انسويت بغيت نهضر لكم على لي لارجيت ديال بريمارك. دونك هادو ولا وحدين اخرين راكم سيغمون الا مشيتو ديجا بريمارك ولا شفتو لو برودوي ديالهم كتكونوا عارفينهم. 1,50 € دو باك. عندكم 50 لانجيت ب 1,50 €. Et franchement, elle a la peau très sensible, donc اي حاجه قاستها كتيريتي il devient irrité كتحمر وكينوضوا فيها لي طاش etc. Et franchement les lingettes ديال Primark جربت plusieurs couleurs, le vert, le rose, وحدين اخرين je crois bleu charbon. Et j'ai jamais eu de complications ou là une réaction allergique ou là شي حاجه. C'est vrai que انا dans tous les cas ما كنستعملش les lingettes pour me démaquiller tous les jours. C'est vraiment là كنت مسافره ولا كنت خارجه etc. بس surtout كنمسح يدي مي حتى في وجهي فاش كنستعملهم ما كيديروا ليا حتى شي حاجه. مي بيسكو اصلا ما غاليش دونك فريمون سي ان باس بارتو. الا حسيتوا براسكم عرقتوا ماشي مزيانين كدوزوهم وعاد كتعاودوا لو ديودورون ديالكم. الا مشيتو للترونسبور قصتو لي ترونسبور بغيتو تاكلوا ابري شي حاجه كنت كنستعملهم حتى هما باش كنمسح يدي. دونك هادو سي ان باس بارتو بور موا ديما كاينين في الصاك ديالي. دابا ندوزو لكلكوز ارتيكل ديال المكياج. غادي نبدا بلي زونتي سيرم. دونك بغيت نهضر لكم على هاد لي دو زونتي سيرم. دونك هاد الاول ديال نارس هادي سي لا ريفيرونس ميديوم 1. هذا ديال تو فيسد بورن ذيس واي كتبانش يمكن باسكو لي دوري. هادو سي مي زونتي سيرم ديال ديما هما اللي كنستعمل سوا هذا عندي غير الفورما ميني بور لو مومون. فرانشمون ils sont très bien كيغطيو. هذا ديال بورن ذيس واي il est plus خفيف on va dire
اخف من هذا، دونك عنده ان لوك بلو ناتوريل، حتى لا تكستور ديالو اخف من هذا ديال نارس. هذا ديال نارس كيغطي حتى هو مزيان. دونك هاد لي دو كان الترني بيناتهم، سواء واحد سواء الاخر. بالنسبه ليا بيان سور بور موا هادو سي اون فالور سور. انسويت ندوزو الحجبان. في لا فيديو اللي قبل هضرت لكم على لو كريون ديال بينيفيت Precisely My Brow. دونك اليوم غادي نهضر لكم على هاد لو جيل ديال نيكس. هذا لو جيل ديال نيكس. دونك هذا سي بلوتو ان جيل تكستور ديالو كريموز، هو اللي دايره انا اليوم. هذه لا ريفيرونس برونيت. لا كولور ديالها بحال ماشي نوار ماشي مارون، مي بحال اونتر لي دو، دايره بحال كولور بحال ان غري. انا جو تروف كو كتعطي ان ريزولتا ناتوريل، يعني ووتر بروف وكتبقى فريمون بزاف. والحاجه اخرى المميزات زعما الحاجه اللي مزيانه في ان جيل سي كو ما كتحتاجوش ابخي ديروا ماسكارا ولا شي حاجه باش تفيكسيو بها لو سورسيل. فاش كديروا ان جيل هو اصلا كيتفيكسا بهذاك لو جيل اللي درتو به، اللي ترسلتو به حجبانكم. دونك فوالا، الا كنتو كتقلبوا على ان برودوي بور الحجبان باش تجربوه، اولا ما لقيتوش مازال شي حاجه اللي تصلح لكم، جربوا هذا وشوفوا تنتوما واش غادي يعجبكم. دونك نيكس اي براو جيل ووتر بروف، ولا ريفيرونس ديالي الا كانت عندكم لا ميم كولور و لا ميم كارناسيون سي برونيت او بي جي 03. كوموندي لكم واحد لو ايلاينر. دونك لو ماست كما كتشوفوا اليوم شوي دون لو مود ايلاينر روج ا ليفر روج. Et donc c'est le tattoo liner ديال Kat Von D, sûrement غادي تكونوا سمعتوا به. l'affaire il est très bien. الشيته ديالو رقيقه دونك سكون اللي كيعجبني انا باسكو ما كيعجبنيش ندير ايلاينر غليظ. il est waterproof puisque داير بحال الكريون. il est vraiment facile à appliquer. donc voilà, الصباح فريمون واخا نكون زبانه سي دو كو 1 2 3 وها الايلاينر ديالكم واجد. دابا غادي نوريكم لي بودر. دونك هذه هي لوكيت ديال كات فون دي، وهذه لا اش دي ديال ميك اب فور ايفر. لي توب اون بودر فيكساتريس. دونك انا كنديرها سورتو بور لي سان. دونك فاش كندير لونتي سان ديالي من بعد كندير شويه ديال هاد لا بودر، هي باش كنثبتو باش ما يدخلش ليا في لي ريدول و ايتترا. دونك هادي سي اون فالور سور بور موا، جو لا ريكوموند، il est très bien. هادي باغ كونطخ سي ان فلوب. هادي فلوب بور موا علاش ما عرفتش واش غير انا ولا حتى نتوما، مي هاد لا بودر elle est tellement blanche. فاش كنديرها باغ اكزومبل الا تصورت بالفلاش ولا صورت لكم شي فيديو كنلقى اي بلاصه درتها فيها بيضه بحال دايره لا فارين. ما عرفتش واش عرفتوا واحد لا فوتو دانجيلينا جولي كانت دارت بزاف تشهرات انها خرجات كان عندها شي ايفينمون وكان النص ديال وجهها ابيض من هنا اكوز دو لا بودر. سي اكزاكتومون سا. جو دوت انها تكون دارت هذه، مي فريمون حيت كلشي كيهضر عليها. دوك مشيت خديتها بعينيا بغمضين اي ما رديتش البال حتى اكتشفت واحد النهار كنت كنصور لكم نيت. صورت لا فيديو فاش جيت ندير المونتاج لقيت عندي هنايا بحال العكس ديال البوندا، عندي هنايا كله بيض وهنايا. اي دونك دوبي عمرني ما استعملتها، هي باقيه عامره. فوالا، الا كان عندكم الا كنتو كتستعملوها وكان عندكم هذا المشكل قولوها ليا. ولا ما كانش عندكم هذا المشكل خليو لي ان كومونتير قولوا لي كيفاش كتستعملوها. يمكن انا ما عرفتش ليها، يمكن ما صلحتش ليا انا مع لا كولور ديالي، جون سي ريان. مي سي ان غرو فلوب بور موا هادي. واخر حاجه في كاتيجوري ميك اب هي هاد لي روج ا ليفر ديال سيفورا. شنو سميتهم؟ لي ليب ستوريز. دونك هاد لي ليب ستوريز سي ان ميلونج ما بين ان بوم ا ليفر اي ان روج ا ليفر، وفيهم حتى هما مات و ساتيني. دونك هاد لو 1 باغ اكزومبل il est mat وهاد لو 3 il est satiné. et franchement je suis très satisfaite من هادو فاش كنديرهم، سورتو الا كان عندكم ان بروبليم ديال لي ليفر جيرسي كينشفوا وكيبداو يتقشروا. دونك هادو كيخليو فريمون لي ليفر هيدراتي. لا كولور كاينه، زعما ماشي شي كولور اللي ترانسبارونت ولا شي حاجه، il est vraiment compact. وحتى لابليكاسيون ديالهم سهله، ils sont confortables. ماشي بحال ليكويد كريم اللي بارفوا كينشفوا بارفوا كيتشقوا ايتترا.
ففريمون هادو جو لي ريكوموند، راه كيديروا 8 اورو في سيفورا، وكاين ان لارج شوا دو كولور. دونك انا اللي كنستعمل بزاف بور تو لي جور هو هاد لو 1 و لو 3. دونك هذا الي ان بو روز وهذا الي ان بو ماروني باش ما تجيش لا فيديو طويله. دونك دابا غادي ندوز لي ديرني زارتيكل اللي ان بو دو بارتو. و لو بروميير هو هذا ولا هادو سي فو فولي. دونك هادو ان فيت سي دي كيفاش غادي نسميهم، مكتوبينش بلونجلي، سي مكتوبين بشينوا. راكم عارفين البروبليم ديالنا سورتو البنات في لي تواليت بوبليك ولا فاش كتمشيو لشي ريستو ولا شي حاجه ومحتاجين انكم تجلسوا على لو سياج، مي سوا موسخ سوا ما كتقدروش سوا فيه دي تاش ايتترا سوا كيعيف ايتترا. دونك كاينين بليزيور ريزون بيان سور، ما غاديش ندخلوا في لي ديتاي. دونك هادو سي دي بابيي سو فورم ديال لو سياج ديال التواليت اللي كتدخل كتهزوه معاكم. كما كتشوفوا هاد لو باك راه فيه 10 فريمون رقاقين. كتحلوا هذاك لو بابيي وكتحطوه فوق لو سياج وعاد كتجلسوا. هادو اللي عندي دابا هما هادو. دونك هادو خديناهم من امازون، غتلقاوهم اوسي في علي اكسبريس. دونك ما كاين حتى شي مشكل باش تلقاوهم، ils sont partout. سي اون فاسون دو نو فاسيليتي لا في الا كنا فريمون محتاجين اننا نجلسوا. الا كان عندكم نتوما هذا المشكل نيزيتي با انكم تجربوهم، سورتو لي فام انسانت. داكشي اصلا واش بقات اننا ناخذهم باسكو تواليت توت لي 15 مينوت 10 مينوت. دونك سيتي ان ماست. ils sont pas du tout chers. راه خديت جو كرو 10 بلوتو 5 من هادو، كل وحده فيها 10 ب 6 اورو ولا 7 اورو. دونك فوالا سي با دو تو شير. ensuite غادي ندوزو لهاد لو فلوب، لو بيغ فلوب من عند بريمارك. هي هاد لا كريم سولير سميتها سان بروتكت سنسيتيف سان كريم 50 اس بي اف وكدير 5 اورو. دونك هادي اش غنقول لكم، هادي سي ان بيغ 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 فلوب، لو بلو بيغ دي فلوب ديال بريمارك سورتو. رخيصه فريمون رخيصه كما قلت لكم 5 اورو، كبيره كما كتشوفوا. دونك 150 مليلتر. فاش شفتها خديتها سور بلاص. دونك سيتي تري انتريسون، ماشي باش نديرها لوجهي، جو برون با لو ريسك مع دي برودوي بحال هكا، مي قلت بوركوا با في لو كور. دونك في اليدين في الظهر الكتاف ايتترا بور برونزي ايتترا. سوف كو البروبليم ديالها انها بيضه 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 بحال لا فارين، اي تري تري بلونش. فاش كتابليكيوها كتبقى بيضه. دونك هي تري ديفيسيل ا ايتالي وكمان كتبقى لا ماتيير باينه. مي لو بير سي في الماء. الا مشيتو تابليكيتوها ودخلتو للماء مثلا باغ اكزومبل في البحر ولا في لا بيسين، عاد ما كتزيد تولي اون كوش بلونش فريمون بلونش. دونك شوها سورتو الا كنتو برونزي، دونك كتبانو كحلين وعندكم واحد الطبقه بيضاء فوق لابو ديالكم. كيبقاو يقولوا الناس هادي مال هذا ما شنو واقع. دونك فريمون هذا سي ان بيغ فلوب. ما تشريوهاش كاع، ما طيحوش في لو ميم بياج كو موا. دونك هادي بور موا اي سا ريان. ensuite بغيت نوريكم هاد لي تيزان بيو ديال فرونبري. هادي سي اون تيزان انفيزيون ديجيستيون. دونك بور لا ديجيستيون فيها ريغليس مونت اي فنوي. فرانشمون الا كان كيعجبكم لو غو ديال ريغليس لو غو ديال عرق السوس فريمون اي تري تري بون. انا كتعجبني المكال وكتعاون على لا ديجيستيون. قليل فاش كيعجبوني لي تيزان باسكو دغيا كيطلعوا ليا في راسي، مي فرانشمون هادي كتعجبني. هادي عجباتني اون بليس لي بيو. دونك ما تخافوا حتى شي حاجه، وحتى هادشي اللي فيها ماشي شي حاجه اللي زعما دي بلانت اللي فيهم ان ريسك. ميم انا واخا جو سوي انسانت جو لا برون سون بروبليم. دونك فوالا الا كنتو كتقلبوا على اون تيزان ديجيستيون جربوها الا لقيتوها. ابري الا ما لقيتوش فرونبري شوفوا نامبورط لاكيل اللي فيها ريغليس مونت اي فنوي. جو كرو سا دوا ايت لا ميم شوز. Donc voilà, Hadi c'est un big love, je l'adore, La recommandation suivante, elle est un peu bizarre, mais c'est une recommandation d'Elma.
الا كنتو هنا في فرنسا جو ريكوموند فيفمون هاد لو ديال فولفيك. فرانشمون il est très très bonne. كنهضر على عن تجربه باسكو جربت بزاف اي حتى وحده ما عجبتني. سوا كيكون فيهم ان غو كيكونوا ثقال باغ اكزومبل ايبار ايتترا ils sont vraiment riches en calcium en magnésium ايتترا دونك كانوا فريمون مزيانين ليا بور لو بيبي ايتترا. مي ما قدرتش كاع نشربها. ايفيون كتجيني فريمون بوف بور لو بري. Cristalline il est pas mal, c'est une eau neutre اللي فوالا ما فيها حتى شي غو ما فيها حتى شي حاجه يعني elle passe très très bien. En plus le rapport qualité-prix il est très bien. Mais هاد فولفيك ما عرفتش فيها ان غو بحال حلو. ما عرفتش مي جاتني على خاطري فريمون كتعجبني بزاف. سي مون كود كور ديال سورتو ديال الحماله دابا فاش لي غو ديالي ولاو بيزار. جاتني عليها دونك فوالا هي اللي كنشرب. الا مازال ما جربتوهاش وانتم كتقلبوا على شي تجربوا شي ما جديده دونك نيزيتي با. فوالا الوغ لارتيكل سويفون اللي بغيت نهضر عليه هو هذا اللي من ورايا. دونك هاد لامبريمونط اش بي كما كتشوفوا il est vraiment petit. تحطها في لو بيرو. elle est blanche مع كاين كولور كاين سوا في لو فير سوا في لو بلو. دونك en fait هاد لامبريمونط علاش غادي نهضر لكم عليها اليوم باسكو اولا ما غاليش بزاف. جو كروا اننا خديناها ب 60 اورو 59 ولا 69 اورو ما عقلتش. مي لا بارتيكولاريتي ديالها فيها ان بروغرام ديال اش بي. دونك لا سوسيتي اش بي دايره سي كو الا كنتو كتامبريميو 15 باج او لا اقل في الشهر l'impression elle est gratuite. donc ما كتشريوش لونكر ما حتى شي حاجه. من بعد كتخلصوا جو كروا طونا نقول لكم شحال سخفت بالهضره وليت دغيا كنسخف. دونك كما قلت لكم 15 pages sont gratuites tous les mois ومن بعد سي 1 euro par un lot de 10 pages. donc si jamais فتو هذوك لي 15 pages في كل 10 pages كتخلصوا 1 euro. دونك فريمون حنايا في الاغلبيه كنحتاجوها فاش الا بغيت نامبريمي دي زاناليز ولا ان سي في ولا شي ورقه غادي ناخذها جو سي با سي اون فاكتور غادي نديها لشي ادمينستراسيون ايتترا. دونك سوفون ما كنفوتوش 15 باج. دونك سي غراتوي و بيسكي لي كونيكتي او واي فاي دونك كتقدروا كنامبريمي من التليفون اولا من البيسي. و بيسكو كونيكتي لو واي فاي اوسي هما كيعرفوا لو نيفو ديال لونكر. دونك اون فوا كيقرب لونكر يسالي كيصيفطوا لكم لي كارتوش ديال لونكر غراتويتمون. دونك جي تروفي كو سيتي تري انتريسون هاد لوبسيون. دونك الا كنتو ما عرفتوش هاد لوبسيون كاينه غير في فرنسا ولا كاينه في دي دوطخ بيي دونك نوتامون المغرب مي سولو. مو جو تروف كو سي اون تري بون شوز سورتو فاش كتبغي ديباني ان ويكاند خصك ضروري تامبريمي شي حاجه في الليل ايتترا فريمون كديباني بزاف و ولي تري براتيك. كنتمنى ان هاد لا دوزيام بارتي حتى هي تكون عجباتكم كو استفدتوا شويه من الحوايج اللي بيان سور بالنسبه للتجربه ديالي سواء صلحوا ليا وعجبوني سواء ما صلحوش ليا وما عجبونيش. كنقول لكم ا تري بيانتو ان شاء الله في لا فيديو جديده. ما تنساوش انكم تابوناو وتاكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش ما تعطيو حتى شي فيديو. ولا بغيتو تبعوني في انستغرام تما اللي جو سوي فريمون بلوز اكتيف دونك لي ستوري تو لي جور ايتترا. خليتكم على خير ا تري بيانتو.